السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل البسبوسة بطريقة كتير ناجحة بتخليها تفت وتدوب دوبان بالتم. أبدا ما بتطلع معنا قاسية وما بتطلع معجنة. هالطريقة من دون بيض سهلة كتير ومكوناتها بسيطة ومتوفرة عنا. ما حطول أكتر من هيك، خلونا نبلش بالفيديو. بالبداية بدنا نحضر القطر. عندي هون كوبين من السكر، بنضيف عليهم كوبين من المي بحرارة الغرفة مع عصير نصف ليمونة. الليمونة هون يعني الحامض مش البرتقال. وهلأ بدي حطهم على النار حتى يغلوا. بس يغلوا بنخفف النار، بنتركهم تقريبا 7 دقايق أو حتى نوصل للقوام المطلوب. بعدين بنطفي النار، نضيف عليهم ملعقة كبيرة من السمنة، وبعدين كمان نضيف عليهم ملعقة صغيرة من مي الزهر وملعقة صغيرة من مي الورد. هلأ بنحط القطر على جنب ونبلش نشتغل بخليط البسبوسة. عندي هون 3 أكواب من السميد الوسط، مش خشن ولا ناعم كتير. ما بدنا طحين الفرخة. بهيدا الشكل هيك قوامه بيكون حبات، وما بتكون كتير خشنة وكبيرة ولا كتير ناعم مثل طحين الفرخة. هلأ بدي ضيف على السميد كوب من السمنة. بندوب السمنة بعدين منقيسها بالكوب ومنضيفها على السميد، لازم تكون دايبة. وبدنا نبس فيها السميد، يعني بدنا نخلطها بهيدا الشكل، نفركها فرك بإيدينا. كرمال هيك اسمها بسبوسة، لأنه لازم حبات السميد تنبس بالسمن. هيك منغلف كل حبات السميد بالسمن، منصير منتجنب انه يطلع معنا قوام مثل العجين، بيصير بيطلع معنا قوام بفت وبيدوب بالتم. وهلأ بدي ضيف عليهم 3/4 كوب سكر، نصف كوب جوز الهند، ملعقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر ما تكون كتير مليانة، بالإضافة لكوب كامل من لبن الزبادي أو اليوغورت. نخلط هلأ المكونات كلها مع بعضها خلط، بس من دون عجن ومن دون خلط قوي يعني. بس بدنا نخلط لتمتزج المكونات. البسبوسة ما بدها كتير شد كرمال ما تطلع معنا قاسية. كمان نقطة مهمة، لازم نقيس كل المكونات بالبسبوسة بنفس الكوب. مش لازم مكون بكوب مكون تاني بكوب تاني كرمال تطلع معنا المقادير مظبوطة. هلأ بس خلطت المكونات كلها، بضيف عليهم نصف كوب حليب سائل دافي وبخلطهم مع بعضهم. في حال حسيتوا السميد اللي عندكم محتاج سوائل أكتر، بتضيفوا ملعقة حتى توصلوا للقوام المطلوب. بس كل المكونات تنخلط ونوصل لهيدا القوام، منفوتها على البراد تقريبا 20 دقيقة. منغلف عليها ومنفوتها على البراد. وهلأ بعد مرور 20 دقيقة هلأ بتكون السمنة جمدت عنا، فحيكون قوامها جامد أكتر. مثل ما شايفين هون بنشتغل بالإيد حتى نمدها دغري بالإيد. مثل ما شايفين بس نشتغل بإيدنا بتحسوها دغري كامشة بالإيد، بس منا كامشة بشكل كتير كبير. وهيدا المطلوب، لأن نحنا ما بدنا إياها كتلة وحدة، بدنا إياها بعدين تكون رملية وبتفتفت، ما تكون كلياتها كتلة وحدة ومعجنة. دهنت الصينية بشوية زبدة، وهلأ بدي مد خليط البسبوسة بالتساوي. هيك القوام كتير منيح عنا. وما تنسوا كمان ان احنا هلأ مبردينه، يعني المكونات مجمدة شوي على بعضها اكتر. بعدين بس نفوتها على الفرن بتطرى اكتر وبتصير رخوة اكتر، فنحنا ما بدنا اياها تكون رخوة اكتر من هيك. مهم عم تنمد بايدينا وعم تاخد شكل متساوي، منا فارطة بشكل كل جزء لحاله. منوزعها بشكل متساوي وتكون كلياتها متساوية من كل الجهات، بس نوصل لهيدا الشكل تمام. هلأ بدنا نقطعها قبل ما نفوتها على الفرن. هقطعها كرمال زينها باللوز فتكون دغري جاهزة مزينة. انتو فيكن تزينوا بالشكل اللي بدكن اياه وتحطوا المكونات اللي بدكن اياها. هلا على كل قطعة من اللي قطعتن هحط حبة من اللوز. مثل ما قلت فيكن انتو تزينوا باللي بدكن اياه، وحتى فيكن تتركوها من دون شي. هلا بدنا نحمي الفرن على درجة حرارة 180. بدنا نفوتها على الرف الوسط، النار من الأسفل، لمدة 25 دقيقة أو حتى يشقروا طرافها. وبعدين بدنا نحمرها من فوق، بس منبعدها شوي عن النار من فوق كرمال ما تلدع معنا كتير. وهيك بعد ما خلصت معنا، شايفين لونها شو ذهبي وحلو. حمرتها من فوق تقريبا بين 5 دقايق و10 دقايق. بعدتها شوي عن النار اللي من فوق حتى ما تاخد لدعة قوية وتحمرت عمهلها.
هلأ القطر اللي عملناه قبل دفيته شوي، يعني خليته دافي، وبضيفه على البسبوسة دغري أول ما تطلع من الفرن. شايفين كيف دغري عم تعطي الهبة منها لأنها سخنة وعم تتشرب دغري. نحنا بدنا إياها تتشرب دغري وتطلع طرية من جوا. هلأ بالنسبة لكمية القطر اللي عملناها بتستعملوا نص الكمية اللي عملناها بالفيديو لحلاوة معتدلة، وكل ما بدكن الحلاوة أكتر وأكتر بتضيفوا القطر أكتر. يعني كملخص، كمية القطر اللي عملتها بالفيديو فيكن تستعملوا نصها وفيكن تستعملوها كلياتها حسب الرغبة. هلأ هي وسخنة بدي غطي عليها وبدي اتركها حتى تبرد بشكل كامل. ابدا ما منقطعها هي وسخنة لانه بتفرط عنا، وما منشيل القطع ابدا هن وسخنين. كل ما تركناها اكتر شوي كل ما افضل، لانه بتكون تشربت عنا القطر وصارت كتير رطبة من جوا وخفيفة اكتر. منعيد التقطيع اللي عملناه بشكل سريع لأنه بتكون امتزجت الطبقات شوي بين بعضها. وحشي القطعة قدامكن حتى تشوفوها. شايفين ما شاء الله كيف من جوا كتير كتير قوامها حلو، كتير طالعة ناجحة معنا، اخد التحمير اللازم بنفس الوقت أبدا منا منشفة. مكوناتها متوفرة عنا بكل بيت وبتجهز معنا بدقايق. مثل ما شفتوا تحضيرها أبدا ما بياخد معنا وقت. المهم مشوا على التفاصيل اللي قلتها وإن شاء الله بتحصلوا على قوام كتير حلو وطعم كتير لذيذ. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها، وإن شاء الله كتير حتعجبكم. وحبيت كمان ورجيكم بآخر الفيديو كيف قوامة للبسبوسة بس نفتفتها. شايفين كيف بتتفتفت عن جد بالمعنى الحرفي، عم بتفتفت معنا ورملية، يعني منا كتلة وحدة أبدا، وهيدا دليل نجاحها. هيك بنكون خلصنا وصفتنا على الأخير. صحتين وهنا.